السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو وانتم فرحانين وناشطين وفي احسن الاحوال. الغزالات ديالي اليوم واحد الفيديو خفيف ظريف ان شاء الله غادي ينال الاعجاب ديالكم وغادي نستفدوا منه جميع. بالنسبه كما كيبان لكم بالنسبه لهذا التغيير ديال الجو والبرد، دابا بزاف ديال الناس اللي كيعانيوا من الكحه، كيعانيوا من ضربات ديال البرد، من الحلاقم. وليداتنا كذلك، وكذلك النساء الحوامل اللي ممنوع عليهم انهم يشربوا شي ادويه يعني ديال يعني اللي ديال الحلاقم ولا شي انتيبيوتيك ولا شي حاجه. وصراحه وقلت نشارك معكم هذه الوصفه هذه الرائعه اللي عن تجربه الشخصيه وعطتني نتائج ومفعول اقل من 3 ايام. يعني شربتها بحال اليوم في الصباح وفي الليل ملي بغيت ننعس، والغد ليه النهار الثاني وليت لاباس عليا الحمد لله والشكر. يعني وما بقيت كنحس حتى بشي حاجه. صراحه الوصفه فعاله ورائعه وفيها مكونات اللي كيقتلوا الميكروبات من الحلق، من ديك البكتيريا، الضربات ديال البرد، ديك الكحه، داك الاختناق ديال الجيوب الانفيه، كلشي داك كاع دوك المشاكل اللي عندنا في الحلق وفي الحلاقم وفي الانف والسيلان ديال الانف وكلشي كاع المشاكل ديال ضربات البرد كلها كتنقي لينا الصدر ديالنا هاد الوصفه هذه. فانا قلت نشاركها معكم ان شاء الله. بالنسبه للوصفه ديالنا سهله البنات، مكونات البنات راه ممكن ان اي واحد يكون عنده في الدار، سهلين في متناول الجميع ان شاء الله، ولكن علاج فعال البنات و100% مجربه. وكنتمنى انكم ديروا اللايك لهذا الفيديو لان الوصفه فيها الاجر البنات، فيها الاجر والبارطاج، ماشي على وديت القناه ولكن ولا على وديتي، ولكن كاجر ليك. بارطاجي الوصفه لاي وحده، العائله ديالكم راه دابا كتعرفوا البرد اي واحد ممكن يحتاج هذه الوصفه هذه. جزاكم الله الف خير، والله يثبت الاجر ليا وليكم ولجميع المسلمين يا ربي. كنتمنى الوصفتنا الاعجاب ديالكم وندوزو نشوفوا الوصفه. قبل ما ندوزو البنات ما تنساوش اللايك باش الفيديو كيطلع ويشوفوه الناس ويستافدوا من الوصفه. وشكرا لكم، واللي اول مره كيشوف الفيديو ديالي يتابونا يفتح الجرس باش ان شاء الله يوصلوا كل جديد وحتى هو يستافد من الفيديوهات ديالي. يلا ندوزو نشوفوا المكونات ديال الوصفه والطريقه ديالها، راه ساهله وفي متناول الجميع. بالنسبه لوصفتنا غادي نحتاجوا حامضه او ليمونه حامضه، يعني حامضه. غادي نحتاجوا بصله. البصله ومن الاحسن ومن الافضل في هذا العلاج هذه وفي هذه الوصفه هذه انها تكون بصله من النوع الاحمر. هاد البصله هذه كيكون المفعول ديالها 100%، كتعطي نتائج زوينه والمنافع ديالها في العلاج كتكون اقوى من البصله اللي كتكون بيضاء او البصله العاديه. فهاد البصله هذه النوع الاحمر فمن الافضل ان تكون في هذه الوصفه بصله حمراء. غادي نحتاجوا العسل الطبيعي البنات، العسل الحر. من الاحسن يكون عسل الحر. بالنسبه لي انا سبق لي هذه الوصفه جربتها درتها بالعسل الحر الاصلي ديال الزقوم، عسل الزقوم. ولكن ممكن البنات انتم راه مبقاش ليا فيه بزاف، ممكن ان كل ما متوفرش عنده العسل الحر هذا النوع هذا ممكن انه يدير الوصفه بهاد القريعات الصغار كيتباعوا. هذا عسل ديال الشفاء كاليبتوس، هو زوين كيرعى الكاليبتوس، هو زوين وطبيعي 100% وكينفع. المهم البنات كنحتاجوا العسل اللي يكون طبيعي ويكون مزيان، ومن الافضل انه يكون مثلا راعي الزقوم ولا راعي مثلا الزعتر ولا راعي الليمون ولا بحال هكا، يعني يكون عسل يكون طبيعي ماشي ديال السكر العادي. وصافي. بالنسبه للوصفه ديالنا سهله البنات. بالنسبه للبصله غادي نحكوها بهذا الشكل هذا، نحكوها في الحكاكه بهذا الشكل هذا، وغادي نعصروا الماء ديالها. نحتاجوا غير العصاره ديال البصله الحمراء، نحتاجوا غير العصاره فقط. بالنسبه للعصير ديال الحامضه كذلك انا عصرت هنايا حامضه، عصير ديال الليمونه حامضه، ونحتاجوا العسل. والخلطه انا نشاركها معكم الطريقه ديالها. بالنسبه للوصفه ناخذوا واحد الكاس بحال هكا ولا ناخذوا مباشره شي قرعه، نديروا الصفايه. غادي نصفيو ديك البصله ديالنا، نحاولوا غير بشويه بشويه ونعصروها مزيان هكا حتى نستخرجوا داك الماء ديالها مزيان.
وبالنسبه اللي بقى لينا من البصله راه ممكن اننا نستخدموها في الطياب ديالنا، راه نقيه. حنا ناخذوا هذيك الماء وما تبقى نديروه في الطياب ديالنا، ما نضيعوهاش، يعني نطيبوا بها شي حاجه. صراحه البنات بالنسبه لهاد الوصفه هذه ممكن يستعمل نديروها حتى لوليداتنا الصغار، حتى النساء الحوامل كيكون ممنوع عليهم الادويه وتيبقاو يعني كيتمحنوا مساكن. مثلا كتكون المراه حامله وكتجيها الكحبه ولا كيضربها البرد ولا الحلق ديالها ولا الحلاقم، فكتمحن بزاف وممنوع عليها انها تشرب شي ادويه. المراه المرضعه حتى هي يعني دواء طبيعي وصحي وما فيه حتى شي ضرر. فهاد الوصفه هذه يتعالج بها الاطفال واخا يكون عندهم غير عام. كتبقاي بالنسبه للوليدات الصغار كتعطيهم معلقه بحال شكل ديال السيرو. وبالنسبه غادي نكمل انا نصفي هاد البصله هذه. الوصفه ديالنا كندوموا عليها 3 ايام وما كيبقى فيك حتى شي حاجه بحال راه كنتي كتكذبي. كتحسي بالحلق ديالك، بالكحبه، باي حاجه كانت لك مرضاك في الحلق ديالك، في الصدر ديالك، كل شيء الصدر ديالك تيتغسل وكيتصفى وكيبقى حتى شي حاجه. نتوما كتحاولوا البنات انكم تعصروا الماء كامل اللي في البصيله كلها كتنزلوها، وكما قلت لكم هذا الشيء هذا ما نضيعوش، نطيبوا به شي طويجين ولا شي حاجه باش ما نضيعوش البصله ديالنا. ها نتوما البنات انا استخرجت الماء ديالها، راه كان بامكاني انني نزيد نعصرها باش تخرج لي اكثر. وغادي ندير هنا العصير ديال الحامضه. ها نتوما البنات، وغادي نضيف دابا العسل البنات. وكنضيف دابا العسل الطبيعي، العسل الحر البنات. غادي نضيف هانتوما تقريبا واحد المعلقه كبيره. هانتوما ما تبقى ليا، راه هنايا ممكن نخلط المره الثانيه، نخلط بقى ليا شويه. غادي نسد القرعه، وهذا الشيء اللي بقى ليا ديال العسل المره الثانيه ندير البصله هنا، ندير كلشي ونحركو باش ما نضيعش هاد البصله. تقريبا هنا باقي ليا شي معلقه ديال العسل. وكما قلت لكم البنات ممكن تستبدلوا زعما بشي عسل اللي يكون طبيعي، راه هو ما ديروش ديال السكر. صافي كنبقاو نحركوا الوصفه بهذا الشكل هذا. اقسم لكم بالله يا عن تجربه، يا عن تجربه، واللي يعني وراتني هاد الوصفه هذه صراحه الله يرحم ليها الوالدين. العسل هذا راه ما تتكونش حاره نهائيا، حتى الوليدات راه يقدوا ديروا لهم غير العسل هكا يقويو ليهم، ديروا لهم تقريبا شي 2 معلقات كبار باش كيتغلب داك. والحامض حتى هو كيهرس داك الجهد ديال البصله، بحال شربوا شي سيرو. راه ملي بعض المرات كنجيبوا شي سيرو هكا للدراري تيكون حار ما تيقدوش عليه وهكا كيشربوه. راه الدراري كيشربوا كلشي، راه غير تيبقاو يتفشوا. هانتوما البنات الوصفه هي هذه. انا صراحه كنديرها في قريعه ديال الزاج وكنسد عليها وكنحطها في الثلاجه. في الليل كنشرب تقريبا بحال دابا هاد الخلطه هذه غادي نشرب النص ديالها في الصباح ملي كنفيق، والنص ديالها في الليل ملي كنبغي نتخشى في الفراش نبغي نعس. صافي كنشربها الغد لي عاوتاني كندير وحيده اخرى. كتبقاو كداوموا على هذه على حسب الحده ديال المرض. المهم كداوموا على 3 ايام. نهار 3 ايام راه نهار اليومين كتحسوا بالتحسن، نهار 3 ايام راه كتنوضوا بحال كنتو كتكذبوا مابقات فيكم حتى شي حاجه، حتى الحق ديالكم الجوف ديالكم ما كيبقى فيه حتى شي حاجه. ووصفه مجربه وعن التجربه الشخصيه ديالي. وكنشكر السيده اللي وراتني هذه الوصفه وتشافيت منها، وانا بغيت نبارطاجيها معكم باش نتوما. هذا هو الوقت ديال البرد، وكما قلت لكم كاين نساء حوامل اللي ما كيشربوش الدواء، كاين نساء اللي كيرضعوا ما كيشربوش الدواء، كاين وليدات اطفال اللي ما كيبغوش الوالدين ديالهم يعطيوهم الدواء بزاف. فهذا من الاحسن الحويجات الطبيعيه، من الاحسن ومن الافضل. وانا قلت كما دارت هذيك السيده الاجر وعطاتني هذه الوصفه هذه حتى انا نشاركها معكم. وكنطلب منكم حتى انا غير رحمه ديال الوالدين، ونطلب منكم حتى انا غير دعوه ديال الخير. وشكرا لكم، وكنتمنى الوصفه انها تنال الاعجاب ديالكم، وهذا الفيديو هذا يفيدكم ويفيد الجميع.
بالنسبه للوصفه كما كيبان لكم انا شربتها قدامكم، شربت القياس تقريبا نص ديال الكميه، وما تبقى غادي نحتفظ به حتى الليل، يعني في المساء قبل ما تنعسي، يعني صافي ساليتي ما بقيتيش غادي تحركي، يعني تخشيتي في الفراش ديالك غادي تشربي دي حداك هادي وغادي تشربيها وغادي تنعسي. ما تشربيش من موراها الماء، خلي هذاك خلي هذا الدواء هذا او هذا العلاج هذا في الحلق ديالك. ما تشربيش منه، يعني ما تشربيش الماء من بعد منه نهائيا ولا شي حاجه من بعد منه، هو يبقى الاخر، يعني باش مني كتنعسي كيبقى دوك المكونات كيبقاو، هذاك الدواء هذا كيبقى كعلاج كيعالج لك هذيك البكتيريا ودوك الميكروبات وكاع داكشي اللي عندك في الصدر ديالك وفي الحلق ديالك كيتعالج، كتنعسي بسلام وكترتاحي. بالنسبه للوليدات الصغار يعني اللي كيكونوا قل من 5 سنين نعطيهم معلقه، نعطيهم حتى هما معلقه يعني في الصباح، يعني بحال السيرو، بحال الشكل ديال التريتمون ديال السيرو، بحال هكا كتديري لهم العلاج ديالهم. وكنتمنى ان شاء الله هذه الوصفه هذه تنال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على المشاهده ديالكم، وكنتمنى ان الوصفه تبارطاجيوها مع الاهل والاصحاب باش كلشي يستافد، كمبادره ديال الاجر ليا وليك ولجميع المسلمين يا ربي. لان هذا الجو هذا ديال الشتاء راه كتعرفوا الجو ديال البرد كيكون فيه كلشي كيتعرض ضربات ديال البرد، الحلق الحلاقم كلشي كيكون عنده هذا المشكل هذا، لا كبر ولا صغار، وبالاخص الناس اللي ما يمكنش لهم يشربوا الدواء ديال الطبيب. فهذا هو العلاج الرائع والسحري والمعجزه، وسبحان الله قسما بالله قسما بالله قسما بالله حتى ما كاملاش 3 ايام كنت اش نقول لكم، كنت واحد الدرجه ديال البرد ضربني، راه صافي راه ما كنهش الراس. مني شربته ما كملش 3 ايام وليت الحمد لله بحال كنت كنكذب، ما بقيت كنحس حتى بشي حاجه، يعني معجزه غزال ورائع. وكنتمنى انكم تجربوه، ويعني غير تحسي غير بالحلق ديالك بشي حاجه ماشي هي ديك الحلاقه، ماشي حد في العائله شي حد مريض، ديري له هذه الوصفه هذه وتفكريني ودعي معايا. وشكرا لكم، كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم. وما تنسونيش من اللايك باش الفيديو كيطلع ويشوفوه بزاف ديال الناس حتى هما يستافدوا، واجر منك من اجر حتى منك نتيا. شكرا لكم الغزالات ديالي، وبسلامه عليكم، وخليت لكم الراحه، وان شاء الله في شي فيديو جديد بشي وصفه جديده ان شاء الله اللي كلشي يستافد منها بطبيعه الحال. بسلامه عليكم، خليت لكم الخير.